السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير. نتوما كتشاهدوا معايا وصفه اليوم اللي هي كيكه بالجزر بالكريمه. صراحه كتجي زوينه، قد ما شكرت فيها ضروري تجربوها وتعرفوا علاش كنهضر. هاد الكيكه صراحه مقادير بسيطه في المتناول الجميع، وطريقه سهله وكتوجد معنا بسرعه، وكتجي صراحه لا يعلى عليها. كتجي صراحه زوينه. ندوزو للمقادير والطريقه ديال التحضير. عندي هنا 4 ديال البيضات كنديرهم في خلاط كهربائي، ولا ممكن تستخدموا غير يعني في اناء او بفوي، ولكن هنا دغيا يعني ما كتاخذش لينا وقت، يعني بسرعه كنخدموا. كاس ديال السكر سنيده مع 4 ديال البيضات. كندير كلشي في دقه، وكاس ديال الزيت المائده. كلشي كنطحنو في مره واحده. غادي نخلي لكم كما ذكرت معكم المقادير مضبوطه في صندوق الوصف. هنا خديت اناء على جنب، وهاد الكيكه هذه غنسمها بمبشور الليمون. كتجي زوينه بزاف. ممكن ديروا الفاني. هنا عندي 2 كيسان ديال الجزر محكوكين في الجهه الغليظه، يعني نفس الكاس اللي عبرت به السكر والزيت نفسه عبرت به هاد الجزر. هاد الجزر صراحه كيخلي الكيك كيجي صراحه زوين بزاف، كيجي هشيش. هنا راني كنحك، خليت سميتو الجزر تطحن مع داك الخليط، وحكيت مبشور الليمون كيف ما كتشوفوا معايا. راكم شفتوا حكيت المبشور هنايا باش غادي نسم. من بعد صافي كبيت الخليط ديال الكيك هنا. هنا صافي هنا بديت كنضيف الدقيق كاس بكاس. راني غادي نخلي لكم شحال من كاس دخل معايا في هاد الكيكه هذه بالضبط. وهنا ضفت 2 خنيشات ديال خميره الحلوى، وضروري نغربلوهم باش ما كتبقاش داك الحبيبات. كذلك الكاكاو غادي نضيف الشاصيه الاولى. ما عطاتنيش صراحه اللون اللي بغيت، يعني ما عطاتنيش لون غامق. غادي نضيف الثانيه حتى هي. كنتمنى اللي كيشاهد القناه يتابونا ويفعل الجرس باش يتوصل بكل جديد. كنتمنى وصفاتي ينالوا الاعجاب ديالكم. وهاد الكيكه صراحه كنتمنى تجربوها. انا عطيتكم مقادير يعني مضبوطه، حتى حاجه ما ناقصه ولا زايده، واكيده اللي جربها بهذه الطريقه هكا يعني ما زاد حتى حاجه، ما نقص حتى شي حاجه، غادي تجي جد رائعه. صافي هنا من بعد ما خلطت هادو هما المقادير بساط، يعني بسرعه كيف ما شفتوا معايا، ما كتاخذش لينا وقت. صافي خديت لاطه ديال الفران. هنا غادي نطيبها في فرن غازي. صافي عليت يدي، ضروري نعليو يدينا ونكبو باش كتخرج من داك الهواء وداك الفقاعات، باش ما كتجينا طالعه. صافي الكيكه ديالنا كطيب على عافيه مهيله، كيف جميع يعني كيف ما كنطيبوا اي كيكه. هنا غندير الكريمه. هنا صافي هنا خديت كاسرونه غندير فيها الكريمه اللي غادي نسقي بها ديك الكيك. غادي ندير هنا خنيشه ديال الكاكاو، نغربلها ضروري باش ما تبقاش مكتله هنا مع الحليب. غادي نضيف 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، و2 معالق كبار ديال نشا الذره او مايزينا. صافي وغادي نعبر معكم حتى الحليب، يعني كلشي كنحاول نعطي لكم معبور، ونخلطوا كلشي على بارد، وعاد نديرو فوق البوطه. هنا كاس الاول تقريبا 2 كيسان. صافي هذا هو القياس. غادي نحرك مزيان ونديرو على عافيه متوسطه. صافي هنا غير كيغلي ويعاود كنحسو به تقل معنا غير شويه ماشي بزاف. صافي هذه هي الكيكه ديالنا من بعد ما طابت. جبدناها نشوفوها صافي طيبه وهي هشيشه بزاف. صافي هنا خديت الكيكه، حيدتها من لاطا، قسمتها على 2، درت النصف هنا والنصف الاخر هنا في هذا البلاطو.
صافي وخديت صافي هنا كنسقي داك الكيك من الداخل كامل بديك الكريمه انا زدت ليها مرصويات ديال الشوكولا سوداء. ما عرفتش صراحه، ما تصورليش المقطع. وواحد دانيت ديال الشوكولا حتى هو زدته من بعد ما طابت الكريمه وطفيت عليها، زدت هاد دانيت شوكولا وسميتو طريفات ديال الشوكولا سوداء. صافي هنا درت الطرف الثاني، يعني نصف ديال الكيك الثاني. انا كنت غنديرها في ديك الاخر، ولكن الوجه ديال الكيكه كانت مازال سخونه ولصق لي في هاد البلاطو هذا. صافي رديت للنصف الاخر على عاده. صافي هنا زدت واحد دانيت اخر في ديك سميتو في ديك الكريمه اللي بقات لي. ودابا كندهن الوجه كامل بالكريمه، والتزيين كيبقى على حسب نتوما كيفاش بغيتو تزينوها. صافي هنا راها كلها مسقيه من الداخل بالكريمه وعلى برا الوجه ديالها. وصافي كنزين الجوانب بالكوك، والوسط غادي نزيد ليه شوكولا سوداء اللي محكوكه. من الاحسن تكون نوعيه جيده ديال الشوكولا اللي غتستعملوا باش كتجيكم الكيكه صراحه ماشي غير زوينه، كيجي المذاق جد رائع. صافي هذه هي الكيكه كنتمنى تجربوها، والصراحه كتستحق تجربه. ها هو صافي غادي ندير في الوسط الشوكولا سوداء يعني فوق ديك الكريمه. من الاحسن تبات ليله كامله في الثلاجه. الصراحه صاوبتها في العشيه وكانت الاضاءه ناقصه، راه الكاميرا ما عطاتهاش حقها. هذه هي وصفه اليوم، كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. في وصفه قادمه ان شاء الله. نخليكم مع تتمه الفيديو.